سلام سلام كمسك الختام عليكم حبايبنا يا كرام ومن ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام سكنتم فؤادي ورب العباد وأنتم منائي وأقصى المراد فهل تسعدوني بصفو الوداد وهل تمنحوني شريف المقام أنا أحبكم يا أهيل الوفاء وفي قربكم مرهمي والشفاء فلا تسقموني بطول الجفا ومنوا بوصل ولو في المنام أموت وأحيا على حبكم وذلي لديكم وعزي بكم وراحة روحي رجاء قربكم وعزمي وقصدي إليكم دوام إذا مر بالقلب ذكر الحبيب صلى الله عليه وادي العقيق وذاك الكثيب يميل كميل القضيب الرطيب ويهتز من شوقه والغرام فلا عشت إن كان قلبي سكان إلى البعد عن أهله والوطن ومن حبهم في الحشا قد قطان وخمر مني جميع العظام عسى الله يشفي غليل الصدود بواصل الحبايب وفك القيود فربي رحيم كريم ودود يجود على من يشاء بالمرام